انا بسم الله الرحمن الرحيم، انا بوغرزيل مطيش بن محمود، جانفي 2008 طلعت العيادة تاع بن مخبي بان نحيل نزع الماء من عيني، عقبني قرين، درت l'analyse، قال لي السمانه الجاية نهار السبت هذاك le 26 جانفي، فهمت؟ le 26 جانفي رحت دخلت العيادة انايا وبنتي ونسيبي، داوني العيادة، دخلت العيادة نحيلي بالماء من عيني فقط، هذا ما كان، ما عنديش حاجة خلاف. من بعد فوق الطابله ثم راني حسيت بحاجة دخلت في عيني، راني طلعت هك. من بعد كي كمل خلاص الدم يسيح من عيني، قبل ما نهبط من الطابله خطرتيني بدو لي فاصمه. بعد حكمتي سخانه ثم حكمت سخانه، روحت للدار، جيت لهنا للدار زاد عليا الحال، راحت بنتي جابت قرين شافني l'appareil هذيك، قال نطلعوه تسكت للعياده، طلعت العيادة بايت ثم عنده، بايت عنده ثم. صباح هو اللي شرف عليها بعلاوه مخبي، اجي لي عيني، قال لي الله اكبر عينك راحت. وشكون اللي دار لك العملية؟ قلت له قرين، قال لي خاطئ، مشي هو. جيت روحت هذا لاقي الخطورة، قعدت نهار في الدار، زدت عاودت وليت لعندو، هذا حكمني ثم بايت ثم، غدوه زدت بايت ثم يومين، قال لي انا درت لك عملية. انا حسيت بروحي كي رقدت شوية بصح ما على باليش كي دار لي العملية، قال لي درت لك عملية. هو ما قالكش بلي راني نحيت لك عينك؟ لا مازال ما نحاوش عيني ثم مازال. بعد جيت روحت انا هنا، رحت مشيت للطبيب تاع السماره من كباب، شافني قال لي عينك تفلقت فوق الطابله، قال لي روح ليه دبر راسو كيف يعمل لك، تبقى حاجة ماشي مليحة، راسي تنفخ انا منك حال كامل. عطاني الدواء محطوط في الورقة هذا ما قداش 200,000 وحاجه تاع الميكروب برك، هذا قال لي انا ما عندي ما ندير لك انايا، خلاص قال لي براسو. alors جيت لي انا لهنا، طلعت ليه قدامي، طلعت ليه قال لي اليوم السبت غدوه الحد نهار الاثنين ندير لك الحل عينك. نهار الاثنين دخلت ثم حكمني بايت ثم. في الليل، ما نقولكش المغرب والله عدى المغرب والله قبل المغرب مانيش عارف، انا يا دايخ مريض انا، غير حضروني ال bloc، مانيش عارف حتى كيف فقت في حاله خطيرة، حاله خطيرة اللي ما كاش نظير تاعها، ما ننساش نهار تاع الاثنين هذاك في الليل هذاك. دابا هكاك للصباح رحت لعندو، حضرت لعندو، حضروا لي لعندو، شاف لي عيني غسلها والله واش دار والله مانيش عارف. قال لي اليوم الثلاثاء جاي ارواح نحي لك الخيط، انا كيما هكا. ثلاثة جاي كي وليت ما نعرف واش دار لي في عيني سؤال حالي، قال لي روح تروح، قال لي واحد 10 ايام نروح، عطاني الدواء، عمل ورقة تاع الدواء، عطاني الدواء. ما قاليش راني نحيتك عينك ولا حاجة ولا واش كان، وجهي منفوخ عيني مقفولة، كي بداو يحطوا لي في الدواء يسمع عيني ما كاش، وراه قال لك عينك ما كاش، كيف ما كاش؟ قال لك ما كاش. عطاك القطاطر وقال لك قطر في عينك. قطر في عينك، عينك اللي ما كانش اللي نحاها هو اللي نحاها، نعم اللي نحاها، اللي نحاها. من بعد الليلة اللي بايت في خطورة هذيك ثم جات بنتي ولادك ونسيبك ما قال لهمش باللي نحيت عينك؟ ما كاش، بناتي بكري راحوا في الليل ثم، قال لهم هضروا معاهم ال carreau، عيطوا علي انا فاطمة انايا، قالوا لي واش؟ قال لي ça va ça va وناني لاباس من وراء ال carreau برك. من وراء ال carreau برك. انا بعد واش قال لهم؟ قال لهم باباكم مختل عقليا. قال لهم مختل عقليا. نعم، يعني مرض mental. ايوا مرض mental. كيف قالوا بابا مرض mental؟ قالوا له mental هذا ما كان مات. اما لا هو انا طبيب شرعي، عديت عند طبيب شرعي، عندي الورقة تاع طبيب شرعي، عديت عند l'expertise، expertise قالت له ما عندكش حق. باه تغسل له عينه لازم تبعثه للسبيطار، وما عندكش حق باه تنحي له عينه بلا ما يعلم. فهمت؟ هذه الورقة محطوطة، راك درت خطأ طبي. وهو يقول جوج تحقيق ما عندوش جوج، ماهوش جوج يعطي له الخبرة. قال لهم انا الخبرة ما قلتش نسحق الخبرة، هو عطى له خبره، هذا ماشي طبيب. قدام الجوج هضرها كيما هكا، ونعاود باللي هضرها قدام الجوج كيما هكا. هذا بالمخبي قال للطبيب اللي دار الخبرة باللي ماهوش طبيب. ماهوش طبيب هذا. لا جوج اللي عطى له الخبرة. جوج تحقيق. جوج تحقيق. قالوا ماشي جوج قدام الجوج، هضر كيما هكا. هو هذا هو. في النهاية هو يقول أنا السيد هذا ولاك ضربته طابلة، والله ضربه الباب، والله مانيش عارف شنو هو هذا ما كان، والله حاشاك حتى نهضر يعني ما نقولوهاش كلمة يعني بلاك اسمه هذا. أنا قال لهم حاشاك راح البيت الماء ما غسلش يديه كاس عينه. لا هضر الشيء اللي هضر وهضر. هذا ما كان هضرهم كما هكا، هذا هو الشيء اللي كان. أنا ما سنيت، ما قال لي نحي لك عينك ما والو. زاد قال لهم الجوج، قال له أنا درت فيه مزية كي نحيت له عينه، درت فيه مزية. ودرك الأمور وين وصلت في العدالة؟ في العدالة. في العدالة ما زلنا أجلوها كل خطرة، أجل أجل أجل. هذا ما كان. الجوج الأول اللي أعطاني الخبرة وهضرنا وكل شيء ما لازم، الجوج هذاك عاد ما بانش خلاص راح ما كانش. دوك الجوج كما يعطينا الخبرة هو عند جنان، دكتور جنان، دكتور جنان طب خاص بتاع الحريقة تاع الناس اللي يتحرقوا. تاع المحروقين. تاع المحروقين. مش تاع العينين. مش تاع العينين. alors هو درنا الخبرة، هو اللي درنا الخبرة جنان هذا. احنا ما قبلناش هذا الطباب هذا اللي درنا الخبرة، هو يداوي المحروقين، ماشي مختص في طب العيون. نعم؟ صوابي. ايوا هذا هو. سمعت ولا؟ ما لا زدنا عندنا عند لجنة التحقيق. التحقيق. قالها لجنة الأخلاقية هذيك تاع الباليكون هذيك. مجلس أخلاقيات مهنة الطب. ايوا. أنا قال لي بدا يهضر، قال لي الحاج، قال لي العين ما عندهاش ضمان. قلت له سامحني ماشي ما عندها ضمان، لكن نحلي الماء عيني ما نشوفش بها الغل، تسمى بالك العروق تاع عيني 200 بالك ها، بصح انا راهو نحالي عيني، فسد لي عيني ونحالي. قلت له لحد الساعة الان راسي العروق تاع عيني مازال يخبطوا لليوم، مانيش انا. قلت له راه فسد لي عيني، ماشي يعني نحالي الماء ومن بعد يسمى ما شفتش صحابي. وين راحت عينك؟ ما قالكش كيف؟ من هو؟ هو قال لي الجوج حلي عيني هكا، قال له عينه وين داخل. هذا الوكلاء هذه يضحكوا، الوكلاء يجبد له كل البطاقة، قال له هذا هاي هذه يضحكوا عليه. كيف عيني؟ قال له عيني وين داخل؟ الداخل. يتبرر هو، يسمى يدير مبررات. هذا ما كان، هذا هو كلامي. واش تطلب عمي بوقرزي؟ واش تطلب؟ نطلب عيني، نطلب عيني، حق عيني. هذا ما سامحش في عيني ابدا، غير عيني اللي ما سامحش فيها. هذا والمفتاح. هذا بارك الله فيك. هذا ما كان، هذا هو كلامي انا، هذا هو الشيء اللي كان، هذا هو هذا. بربي ان شاء الله راح النداء تاعك هذا رايح يلقى اذان صاغيه ويلقى استجابة بربي ان شاء الله من عند الناس مخلصين ان شاء الله يا رب العالمين. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله يا رب العالمين.